شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم عمر العراقي. اليوم شباب جايب لكم مسجل الشاشة على الاندرويد. مثل ما تشوفون هذا افضل برنامج هسه على الاندرويد 2016. طبعا راح احط الرابط اسفل الفيديو. طبعا ندخل عليه. اول شي منا هذا تدوسون على هذا يطلع لكم هنا فوق يم الساعة، يطلع لكم الفيديو، تدوسون عليه عاد يصور. تشوفون هذا ايش راح يطلع لك. عاد يعني تريد 3 ثواني ويبدأ التسجيل لو قبل، فبكيفك. انا راح اخليه هيجي. دقة الفيديو انا عندي 700 يمي افضل. كيفكم ياهو تريدون تختاروا. تسجيل صوت المايك شي اكيد تفتحونه. عرض اللمسات، هذا عرض اللمسات خوش، يعني يفيد للشروحات الاندرويد. مثل ما تشوفون هذا هيجي عرض اللمسات، فخلوه احسن. مثل مجلد الاخراج، مثلا تريدون الخارجية او الداخلية عفوه هو مثل ما كان، عفوه لا تلعبون بيه. واذا انتو عندكم اي شي عادي، ماكو بعد اي شي بيه. مثل ما تشوفون هناك فوق راح يبدأ التسجيل لمدة 3 ثواني. لا تنسوا الاشتراك واشتركوا بالقناة، واذا عجبكم الفيديو دوسوا لايك. السلام عليكم.